ابل رسميا اعلنت عن الايفون الجديد. لو لسه جايب موبايل من سلسله ال 17 ما تقلقش، ده مش ال 18 ولا حاجه، ده ارخص ايفون جديد موجود دلوقتي، الايفون 17 اي. للوهله الاولى اول ما تشوفه هتحس ان احنا رجعنا بالزمن، النوتش والحواف بتاعت زمان، نفس تصميم ال 16 اي ونفس الشاشه ال 6.1 بوصه. بس الحقيقه ان ياما في السواهي دواهي. اول صدمه هتتفاجئ بيها هي المعالج. ابل قررت تحط ال A19 اللي موجود في احدث موبايلاتهم. ابل قررت تحطه في الموبايل الاقتصادي بتاعهم. ده معناه اداء جبار في كل حاجه، العاب، AI، كل حاجه، وكمان توفير بطاريه عالي في الفئه دي. والمميز بقى واللي كان ناقص في الجيل اللي فات ان الماج سيف اخيرا وصل. اخيرا تقدر تستخدم كل الاكسسوارات المغناطيسيه، الباور بانك اللي بيلزق في الظهر، الكفرات، المحافظ، حتى الشواحن الوايرلس السريعه اللي بتوصل دلوقتي ل 15 واط شحن، بعد ما كانت السنه اللي فاتت 7.5 بس، وده يعتبر كان عيب كبير جدا. يعني ايه شحن 7.5 واط في 2026؟ فالماج سيف يعتبر حاجه بتاثر على الاستخدام الفعلي للجهاز واللايف ستايل بتاعك لو مهتم بالجزء ده. ولو عايزين تعرفوا اكتر عن موبايل ال 17 اي شوفوا الفيديو الكامل على القناه على اليوتيوب، تلاقي بقى اللينك في البايو وفي الكومنتات، يعني دور عليه كده. ومتنساش تعمل لايك وفولو لو بتحب الموبايلات والتكنولوجيا زي كده. سلام.